رجعت عند العائلة الهندية، ولكن كنتصدم كنلقى الام ديالنا في المستعجلات، طلع ليها السكر بزاف. اقسم بالله الا تعصبت ديال بصح. 1500 درهم باش غادي يوصلني المسافة ديال 200 كيلومتر. هذا هو ال driver اللي غادي يديني في 1500 درهم اصاحبي، والله حتى 1500 درهم. Hello، ها هو جا عندي مول الطوموبيل اللي غادي يدينا. الاخوان، شوفوا معايا باحة استراحة شحال ديال البشر كيستنى المازوت. شوف شوف هاد الناس كاملين هنايا كيستناو المازوت. شوفوا معايا، ما يمكنش شحال ديال الناس كيستناو المازوت. صف بادي من هنا، مع العلم اننا حنا في l'autoroute، ما كاينش الناس بزاف. هاد الناس راه كاملين كيستناو من هنا ومن ليه، كيستناو المازوت الصاد. شوف، ما يمكنش. يلا وصلنا دابا للخرجه ديال l'autoroute، وغادي خاصنا نضربوا 2 سوايع ديال الطريق باقية لنا، مطلعين لنا في ال Maps. Okay، تقريبا جاتنا شي 50 درهم ولا 40 درهم ولا. قلت ليه يوقفني حيت ما عنديش الفلوس، خصني نهبط نجيب له الفلوس باش نخلصو. سمعت مع احسن صوت عند الرجال هو هذا، سمع احسن مزيكا هي هذه. صافي، تقريبا وصلت عندهم، maybe. Okay، just Your destination is on the right. جبت لكم ال plan ديال 1xBet. اللي بغيتو تربحوا 130 دولار، ما عليكم تخدموا code promo ديالي اللي هو بروجله 48. اليوم code promo غتلقاوه في اول commentaire. ضروري خاص تكون عندك اكثر من 18 سنه، وضروري خاص تكون عندك الخبرة الكافيه في هذا ال domaine. خدم code promo ديالي باش تربح 130 دولار. اليوم code promo غتلقاوه في اول تعليق. عرفتوا مع وصلت لقيت l'application زادت عليا شي 700 درهم. اقسم بالله العلي العظيم الا تزادت عليا 700 درهم في l'application باش جيت، والله ما فهمت كي داروا لها. المهم غادي نخلصوه، تزادت عليا حيت قال لي جينا زعما في l'autoroute، داكشي علاش، ماشي مشكل. يلا وصلنا دابا، غادي ندخل عندهم في الغابه. الكلاب كيهاجموني، فنتمناو ما يطرا حتى شي حاجه. بان لي جايين الخوت في فلاشات. Hello, hello, how are you? Good. Hello, it's okay, thank you. How are you? Good. ها okay. والله لا عييت، هما جاو عندي مساكن. Thank you, brother. It's okay, it's okay, no problem, no problem. You calling? No, I do to come. It's okay. You come sleep no. Sleeping. قال لي سمعتك جاي، ما بغاتش تنعس كاع بكثرة الفرحة، وراهم فرحانين كاملين. احنا وصلنا هاد البلاصة هادي، وشكون ما يعقلش عليها؟ باقيين عاقلين على هاد البلاصة ولا لا؟ هاد الناس هادو عرفتوا فاش غيبت عليهم وتوحشوني بزاف، وبقاو كيقولوا لي خصك تجي عندنا، راك خليت بلاصتك، توحشناك. المهم ديما بقاو كيصيفطوا لي ويصونيو لي. Mother, mother hospital, no? Mother no here, no? Here no, tomorrow come. قال لي بان الام ديالو غدا غادي يخرجوها من الطبيب. صافي، غدا غادي تخرج ان شاء الله. Mother speaking, tomorrow come. Mother speaking, tomorrow coming. Okay، ان شاء الله. قال لي بان الام ديالو غدا يخرجوها من الطبيب ان شاء الله وتجي. الحمد لله على سلامتها. كالو كالو، how are you? Good. كالو كالو. واخيرا يلا وصلنا للدار دابا. ها هي الدويره. How are you? Good, good. اخيرا وصلنا للدار ديالنا، غنعس معاهم هاد الليلة هنايا بالرجوع. Yeah, too much. مول طاكسي زاد عليا بزاف. I going, no, 300 going. Are you calling, no? No, yeah. مول طاكسي في الاول قال لي 1500 درهم في l'application، فاش وصلت تزادت بوحدها، زادت 700 درهم، يعني يقول 2200 درهم باش وصلت عند هاد الناس في الطاكسي، بسبب المازوت ما كاينش. You know, because problem, gasoline problem. Ah, You know gasoline ah. Problem. Problem? Yeah, gasoline, no gasoline. مسكينه جابت لي الماء صاحبي. Thank you so much, thank you. بسم الله. هي البيكالا فرحانه، جابتها باش نشوفها دابا بالراجل. Bicycle. Ah, bicycle. Good, good. Going, coming. Yeah، شو شنو دار لها في البيكالا؟ دار لها هاد اللعيبة لها زواق، تهلا لها في البيكالا صراحه. Good, good bicycle. ها مساكن، وباينه راه يوجدوا لي العشاء دابا، شي عشيوه مليحه. Tomorrow working. Tomorrow working, no? You room arrange. My people calling. My عارف راسي غبرت عليكم بزاف، ولكن كنت كنمر من واحد الظروف اللي صعيبة بزاف الخوت، داكشي علاش غبرت عليكم. وصراحة راه توحشتكم بزاف بزاف، اقسم بالله توحشت نهضر معكم وتوحشت التعليق ديالكم. خليو لي كاملين في الكومنتات بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني. شحال ما سمعتوش هاد اللعيبة ديال بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني. كاين الجزء الثاني ديال فاش مشينا نجيبوا الميمه ديالنا، مسكينه راه في السبيطار. فاش وصلت تصدمت، لقيتها في السبيطار الاخوان، عيانه ديال بصح. مشينا نجيبوها وجبناها للدار. المهم استناو الجزء الثاني، خليو لي في الكومنتات كاملين بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغادي نلوح لكم الجزء الثاني. وخليو لي شي كومنتات زوينه، انا نقرا التعاليق ديالكم كاملين. صراحة توحشتكم بزاف. نتوما توحشتوني ولا لا؟ خليو لي في الكومنتات واش توحشتوني ولا لا، وغادي نقرا التعاليق ديالكم كاملين الخوت.